خليني اقول لك ان سر نجاحك على اليوتيوب هيبدأ من الفيديو ده. هتخرج من الفيديو ده بنسبة 90% فاهم قناتك وفاهم اليوتيوب ماشي ازاي. طب وال10% يا عم هشام الباقيين؟ لا، ال10% الباقيين عليك انت كمنشئ محتوى. اهم حاجة بس ان انت تركز معايا في الفيديو ده وتفهم كل كلمة هتتقال فيه، وتركز معايا في كل كلمة انا هقولها لك في الفيديو ده. هتفهم ساعتها قناتك هتبقى عايزة ايه، وهتفهم في نفس الوقت يوتيوب ماشي ازاي. خليني بس اقول لك على حاجة كده، ان اي واحد منشئ محتوى على منصة اليوتيوب عنده فيديوهات دائمة على المنصة، وعنده فيديوهات تانية بتبقى فيديوهات ترندية. يعني بمعنى اصح في فيديوهات بتلاقيها على القناة عندك بتجيب مشاهدات. وتعالى اتكلم معاك بشكل عملي لان انا النظري ما بحبوش. تعالى نعمل كده على اخر محتوى 48 ساعة. في اخر 48 ساعة تعالى نعمل عرض المزيد. لو دخلنا على عرض المزيد هنا هنلاقي ان في اخر 48 ساعة عندنا كل الفيديوهات دي في اخر 48 ساعة بس الفيديوهات دي بتجيب مشاهدات. بص هنا اخر 48 ساعة الفيديوهات دي كلها بتجيب مشاهدات. اصبح ان الفيديوهات دي فيديوهات دائمة على المنصة، او بمعنى اصح فيديوهات دائمة على القناة بتاعتك. طيب انا اعرف يا عم هشام الموضوع ده ازاي، او بمعنى اصح اقدر ان انا استغل الموضوع ده ازاي؟ خليني اقول لك بس ان الفيديوهات الدائمة دي هي الفيديوهات البحثية، الفيديوهات بمعنى اصح اللي بتهم جمهورك، او اللي بتهم جمهور قناتك، او اللي الجمهور بتاعك بيتابعك او تابعك من خلالها. بتبقى بمعنى اصح فيديوهات عليها بحث بشكل كبير جدا على منصة اليوتيوب. اعرف برضو الموضوع ده ازاي؟ تعال اديك مثال تاني. لو دخلنا كده على الفيديو ده، الفيديو ده هنا ايه؟ انخفاض المشاهدات. انخفاض المشاهدات كارثة تهدد منشئ المحتوى. طيب اي واحد على منصة اليوتيوب او اي واحد عنده انخفاض في المشاهدات لازم ان هو بيبحث عن ايه سبب انخفاض المشاهدات. فاصبح ان الفيديو ده فيديو دائم على منصة اليوتيوب، لان سواء منشئ المحتوى ده مبتدئ او منشئ المحتوى ده لسه متوسط لازم ان هو بيبحث عن انخفاض المشاهدات. لو لقى عنده في القناة عنده انخفاض في عدد المشاهدات، دي الحاجة رقم واحد. تعال ندخل على الحاجة رقم اتنين. الحاجة رقم اتنين ده الفيديو ده ضاعف مشاهدات واقتراحات قناتك. اي واحد بيبدأ على منصة اليوتيوب برضه بيبقى عايز يعرف ايه سبب زيادة المشاهدات، وازاي يزود مشاهداته على القناة بتاعته، وازاي يخلي اليوتيوب يبدأ ان هو يقترح الفيديوهات بتاعته، ويبدأ ان هو يقترح القناة بتاعته. تعال اديك مثال ثالث. ندخل على الفيديو ده. الفيديو ده حل مشكلة إثبات الملكية برقم الهاتف. في مشكلة في جوجل عموما بقالها تقريبا دلوقتي احنا داخلين على سنة، وجوجل آسفا يعني ان انا بقول حاجة شبه كده مش عارفة تحل المشكلة دي، وعندهم مشكلة كبيرة جدا، والمشكلة دي مؤثرة على جميع منشئين المحتوى. الفيديو ده آخر 48 ساعة جايب لي 131 مشاهدة، وعدد المشاهدات من يوم ما نزل 1340. واليوتيوب عموما بيقترح الفيديو ده. هنا لو بصيت كده على مصادر الزيارات هنا فيديوهات مقترحة وبحث يوتيوب. أصبح ان كده في بحث على المشكلة دي. هي مشكلة تعتبر ترندية، او بمعنى اصح مشكلة موجودة في يوتيوب. هي مش هتبقى دائمة، يعني هي فترة المشكلة هي بقالها فترة كبيرة جدا، وناس كتيرة جدا بتبدأ ان هي تبحث عن المشكلة وتبحث عن سبب المشكلة ايه، فبيبدأوا ان هم يدوروا على حل للمشكلة دي عشان يقدروا ان هم يفعلوا الربح على قناتهم، ويقدروا ان هم يثبتوا ملكية رقم الهاتف. لان بكل بساطة انت عشان لما تحقق شروط اليوتيوب اللي هي ال1000 مشترك وال4000 ساعة، ولما تيجي تعمل حساب ادسنس لازم يبقى الجيميل بتاعك مظبوط برقم الهاتف. تمام؟ فدلوقتي اصبح ان في مشكلة على المنصة، او اصبح ان في مشكلة عموما في شركة جوجل. فاصبح ان دي مشكلة دلوقتي موجودة، ولكن المشكلة دي مشكلة ترندية. انا واثق بنسبة 100% ان بعد ما المشكلة دي تتحل الفيديو ده مش هيجيب مشاهدات، او بمعنى اصح هيجيب مشاهدات ولكن المشاهدات بتاعته هتبدأ ان هي تنخفض. فده فيديو مش دائم على اليوتيوب. يعني كل الفيديوهات اللي انا قلت لك عليها دي، الفيديوهات دي فيديوهات دائمة على منصة عليها بحث. يعني اصبح ان الفيديوهات البحثية على منصة اليوتيوب هي الفيديوهات الدائمة على المنصة. تمام؟ فيديو شبه ده كده انا بتكلم مثلا عن مشكله حاصله، فمشكله حاصله هي مشكله ولا زالت المشكله قائمه، يعني لسه المشكله موجوده زي ما هي، ولكن المشكله لسه ما اتحلتش. فاي واحد بيواجهها بيبدا ان هو يبحث عنها، ولما يبحث عنها واليوتيوب يلاقي ان في اهتمام من الجمهور على الفيديو ده يبدأ ان هو يقترح الفيديو ده على المنافس بتاعك، ويبدأ ان هو يقترحه اصلا للمشاهد لو دور على المشكلة دي. تعال ندخل على الحاجة اللي بعدها. الفيديو ده لهذا السبب الكارثي يتم عدم اقتراح فيديوهاتك من منصة اليوتيوب. الفيديو ده جايب لي 12100 مشاهدة او 12090 مشاهدة من اول لما نزل، واخر 48 ساعة جايب لي 47 مشاهدة. المصادر بتاعت الزيارات بتاعته بحث يوتيوب ذات تصفح فيديوهات مقترحة. في برضه عندنا دلوقتي مشكلة في عدم الاقتراح. في ناس كتيرة جدا على منصة اليوتيوب بتواجه عدم اقتراح للفيديوهات بتاعتها، واي واحد برضه مبتدئ على منصة اليوتيوب، وخلينا عارفين ان في دلوقتي آلاف القنوات او مئات الالاف من القنوات
قنوات بتدخل اليوتيوب يوميا. فاي واحد بيجي بيدخل على اليوتيوب، ودي الكارثه السوداء اللي بيقع فيها جميع منشئين المحتوى اول لما بيبداوا، ان هو اول لما بينزل اول فيديو على قناته بيتفاجئ بالحقيقه الصادمه ان مفيش اي مشاهدات على القناه بتاعته. طيب انت دلوقتي واحد لسه ناشئ قناتك، انت دلوقتي نشأت القناه بتاعتك ونزلت عليها اول فيديو ده هيجيب لك مشاهدات ازاي؟ ما هو انت لازم في بعض حاجات انت تهتم بيها، وغير انك في بعض حاجات انت المفروض انك تهتم بيها. مفيش حاجه بتيجي مره واحده، ولا النجاح على اليوتيوب سهل، ولا النجاح عموما في اي حاجه في الحياه سهل. لو انت مشيت على طريق النجاح الصحيح لازم ان انت هتاخد شويه وقت على ما تنجح. زي بالظبط انت كده لما تكون في المدرسه، انت في المدرسه بتقعد طول السنه بتدرس الحاجات اللي هم عاطينها لك في المنهج، بعد كده بتدخل على الامتحان، والامتحان بيحدد من خلاله المصحح اذا كان انت ناجح او اذا كان انت راسب. هي الفكره كلها في يوتيوب نفس الكلام، نفس الكلام برضو في الكليه بتاعتك، بتقعد ان انت تدرس، بعد كده بتاخد الشهاده بتاعتك في الاخر. هو منصه اليوتيوب لازم ان انت تستمر على المنصه، لازم ان انت تهتم ببعض حاجات وتفهم جمهورك وتفهم جمهور قناتك محتاج ايه ومحتاج يشوف منك ايه، وتفهم المواضيع اللي بتهم الجمهور في المحتوى بتاعك. لازم ان انت تهتم بالثلاث حاجات دول، تفهم الجمهور عايز ايه، تفهم الجمهور مهتم بايه، تفهم المواضيع اللي انت المفروض انك تتكلم فيها في المحتوى بتاعك، لان دي اللي هتبقى الفيديوهات الدائمه، سواء انت عملتها فيديوهات بحثيه او انت عملتها فيديوهات مقترحه. وكده كده حتى لو انت عملت الفيديوهات دي فيديوهات بحثيه، اليوتيوب حتى لو لقى ان في مشاهدات على الفيديو ده بشكل كبير جدا، هو كده كده لازم هيقترح الفيديو ده لاكبر عدد من الناس، لانه هيعرف ان الموضوع بتاع الفيديو ده مهم لكتير جدا من الجمهور، فهيبدا يوصله لشريحه اكبر من الناس. تعال ندخل على الفيديو اللي بعده كده. الفيديو اللي بعده ده فيديو برضه بحثي، كل ما تريد معرفته عن رقم التعريف الشخصي او بمعنى اصح البين كود. ده جايب لي في اخر 48 ساعه 94 مشاهده، ومن يوم ما نزل جايب لي 9100 مشاهده، ومصادر الزيارات كلها بتاعته بحث يوتيوب فيديوهات مقترحه. انا اهتميت في الفيديو ده ان انا اخليه فيديو بحثي. طب ليه يا عم هشام الفيديو البحثي هو اللي بيبقى الفيديو الدائم؟ لان برضو انت لما بتيجي بتدخل على اليوتيوب بتستهدف في محركات البحث الطلب بتاعك. يعني انا دخلت مثلا دلوقتي على اليوتيوب كتبت كيفيه طلب البين كود، هيطلع لي عدد كبير جدا من الفيديوهات لمنشئين محتوى، وممكن كمان يظهر لي الفيديو بتاعي. انا استهدفته في محركات البحث، اعتمدت فيه على بحث المشاهد. والفيديوهات البحثيه خليني اقول لك ان هي فيديوهات حرفيا منها لله، بتجيب مشاهدات مش هقول لك لا، وبتجيب مشاهدات كبيره جدا، وبتفضل ان هي شغاله، وبتفضل ان هي فيديوهات دائمه. طب منها لله ليه يا عم هشام انت جاي تجننا؟ لا انا مش جاي اجننك اطلاقا، لان الفيديوهات البحثيه عموما اول لما بتنزل على القناه ما بتجيبش مشاهدات في الاول. تعالى كده نبص على الفيديو ده اول لما نزل كده. الفيديو ده جاب لي كام مشاهده اول لما نزل خالص؟ جاب لي 145 مشاهده في اول 6 ايام. اول 6 ايام الفيديو ده قعد 145 مشاهده على القناه. تعالى بص كده، بدا ان هو يطلع 560 600 790 800 900 1000 1300 1600 وهكذا لغايه لما وصل ل 9188 مشاهده. فاصبح ان الفيديو ده فيديو دائم. انا بتكلم عن حاجه كل منشئين المحتوى بيدور عليها، ومستهدف فيها منشئ كمان المحتوى المبتدئ على المنصه، لان دي حاجه بتهمه. بيبقى عايز يعرف ان هو اول لما يعمل حساب جوجل ادسنس بيبقى عايز يعرف كل حاجه بتخص البين كود. على الرغم ان الفيديو ده 4 دقائق و51 ثانيه، يعني مدته مش كبيره، بس انا عاطي فيه بمعنى اصح عاطي فيه الخلاصه، مدي منشئ المحتوى كده لافف له الخلاصه كده في ورقه. خد يا عم الحاج ادي الفيديو اهو، وكل حاجه انت عايز تعرفها عن البين كود هتلاقيها موجوده في الفيديو ده. فانا كده استهدفت منشئ المحتوى اللي هو بيبقى لسه مبتدئ ولسه بيعمل حسابه على جوجل ادسنس وعايز يعرف كل حاجه عن رقم التعريف الشخصي او البين كود. فاصبح ان الفيديو ده شغال معايا وهيفضل شغال معايا الى ما لا نهايه. تعال ندخل على الفيديو اللي بعده. الفيديو اللي بعده نفس الكلام، اسهل طريقه لانشاء حساب جوجل ادسنس او طريقه انشاء حساب جوجل ادسنس. كل مصادر الزيارات بتاعه الفيديو ده جايه لي برده من بحث اليوتيوب. انا استهدفت فيه بحث اليوتيوب. وخليني اقول لك ان سواء في محتوايا او محتواك لازم ان انت هتلاقي فيديوهات اجباري عليك واجباري عليا ان هي لازم هتتعمل فيديوهات بحثيه. ما ينفعش ان هي تبقى فيديوهات مقترحه، لان ما ينفعش ان انا احط مثلا في الفيديو ده ما اقولش مثلا وداعا جوجل ادسنس. طب انا كده انا استفدت؟ انا ما استفدتش اي حاجه. لكن هنا انا بستهدف محرك البحث اللي هو طريقه انشاء الحساب، ازاي تعمل حساب جوجل ادسنس، ازاي تنشئ حساب جوجل ادسنس بشكل صحيح، مع اهتمامي بالصوره المصغره وبالمعلومات اللي انا بقولها جوه الفيديو. خلاص انا كده استهدفت محركات البحث. ونفس الكلام الفيديو ده قعد اول 11 يوم على القناه 261 مشاهده. اول 11 يوم كان مشلول كده على القناه 261 مشاهده. بدا بعد كده ان هو يرفع لغايه لما وصل ل 15540
مشاهده. فكل اللي انا بكلمك عليه ده فيديوهات دائمه. تعالى كده المعلومات الضريبيه، اي حد بينشئ حسابه على جوجل ادسنس بيبقى حابب ان هو يعرف ازاي يقدم المعلومات الضريبيه بتاعته، سواء المعلومات الضريبيه الخاصه بالولايات المتحده او المعلومات الضريبيه الخاصه بدوله ايرلندا. تمام. الفيديو ده جايب لي كام من اول لما نزل؟ 4633 مشاهده. برضو استهدفت فيه محركات البحث، لان الفيديوهات دي ما بينفعش ان انا استهدف فيها تبقى فيديوهات مقترحه، لازم ان انا استهدف فيها محركات البحث. ولما اليوتيوب يلاقي ان في مشاهدات على الفيديو ده، هو كده كده هيوصل الفيديو ده مقترح، وهيوصله كمان ان هو يتصدر نتائج البحث ويبقى في اول نتائج البحث في يوتيوب. نفس الكلام الفيديو اللي بعده، كيفيه ربط حساب جوجل ادسنس بالحساب البنكي. تمام. ده اول لما نزل برضو ما كانش جايب لي خالص مشاهدات، يعني لو جيت بصيت هنا كده اول 9 ايام كان 349 مشاهده، دلوقتي وصل 4455 مشاهده. فكده اصبح ان الفيديو البحثي اول لما بينزل ما بيجيبش مشاهدات، ولكن الفيديو البحثي مع وجوده على القناه وبعد ما بيتم ارشفته من خلال اليوتيوب يبدا بعد كده ان هو المشاهدات بتاعته تبدا ترفع، وهيبدا ان هو يجيب مشاهدات على المدى البعيد، مش هيجيبها لك على المدى القريب. عكس مثلا لما اجي اعمل مثلا فيديو عن تحديث معين، او اعمل مثلا فيديو عن مشكله معينه في منصه اليوتيوب. يعني مثالا بسيط جدا، تعالى كده ندخل على المحتوى بتاعي وندخل مثلا على ايه، تعالى نجيب لك اي فيديو. مثلا انا مثلا الفيديو ده انا بتكلم فيه عن تحديث معين، تعالى ندخل كده على الفيديو ده وندخل على الاحصائيات بتاعته. الفيديو ده جايب لي 644 مشاهده. الفيديو ده كان فيديو لسه فيه تحديث جديد نازل على اليوتيوب اللي هو خاص بالفيديوهات القصيره، والفيديوهات اللي بتبقى خاصه بالتحديثات عموما بيبقى المشاهد حابب ان هو يعرف، او بمعنى اصح منشئ المحتوى حابب ان هو يعرف التحديث الجديد ده بيتكلم عن ايه، التحديث الجديد ده هيبقى مفيد ليا ولا التحديث ده هيبقى مضر ليا. فانا اول لما نزلت الفيديو ده ما عملتلوش بقى عنوان بحثي، لا، عملت له عنوان مقترح، لانه هو ما يمشيش معايا غير برضه ان هو مقترح. عملت له عنوان جذاب. العناوين الجذابه هي العناوين المقترحه، غير اللي هي كيفيه عمل او طريقه عمل او طريقه انشاء او كيفيه انشاء او طريقه ربط او ازاي تعمل كذا او حل مشكله كذا او كل ما تريد معرفته عن كذا. انا كتبت هنا ايه؟ تحديث فاجر من اليوتيوب هيدمر القنوات الصغيره على اليوتيوب. وده حرفيا انا طلعت اتكلمت وقلت وجهه نظري عن التحديث. دلوقتي الفيديو اصبح ان هو اول لما نزل كده اول 15 ساعه بس كان جايب لي 365 مشاهده، لغايه لما وصل 644 مشاهده، ولسه الى الان بيجيب مشاهدات، لان لسه في ناس حابه ان هي تعرف عن التحديث ده اكتر وتفهم التحديث ده اكتر ويعرف الدنيا فيه ماشيه ازاي. الفيديو ده مش هيبقى فيديو دائم على منصه اليوتيوب عندي او على القناه بتاعتي، لا، الفيديو ده برضه هيجي شويه عليه، هيبدا ان هو بعد كده تبدا ان المشاهدات تبدا ان هي تقل عليه. هيجيب مشاهدات، هيجيب مشاهدات، اي فيديو موجود على القناه هيجيب مشاهدات طول ما هو موجود، ولكن مش هيبقى بالكثره بتاعه المشاهدات اللي ممكن ان هو يجيبها في الاول. اصبح ان ده كده ده موضوع ترندي. طيب تعالى نرجع كده شويه، هنلاقي برضو ان في فيديوهات انا عاملها عندي في القناه انا مثلا بتكلم فيها عن مشكله معينه. تعالى هنا كده، اغلاق ملايين القنوات على منصه اليوتيوب. دي كانت مشكله حاصله، يعني دي كانت مشكله حاصله ان احنا نمنا وصحينا لقينا ان في مشكله على منصه اليوتيوب، واليوتيوب حرفيا خارب الدنيا خالص، وبدا ان هو بسبب التحديثات بتاعته، تحديث اثر على الانظمه، بدا ان هو يقفل القنوات على منصه اليوتيوب. طلعت اتكلمت عن الموضوع ده، والموضوع فعلا جاب لي اول لما نزل جاب لي مشاهدات. يعني اول، تعالى بص كده هنا، اول يوم و9 ساعات كان جايب لي 441 مشاهده. ليه؟ الناس عايزه تعرف ايه سبب اغلاق القنوات. ناس كتيره جدا من منشئين المحتوى قنواتهم اتقفلت بدون اي وجه حق وبدون اي ذنب، فحابه ان هي تعرف ايه سبب اغلاق القناه بتاعتي اتقفلت ليه. فبيدخل على الفيديو او بيدور على الفيديو عشان يبدا ان هو يشوف ايه سبب اغلاق القناه. بعد كده الفيديو بدا ان هو يجيب مشاهدات ها لغايه لما وصل 535 مشاهده. تعال نبص هنا كده، اخر 48 ساعه 2 مشاهده. فالفيديو ده مش فيديو دائم على منصه اليوتيوب، دي كانت حاجه ترنديه في المحتوى بتاعي انا اتكلمت عنها. اصبح ان انا كده دلوقتي عندي على القناه فيديوهات دائمه وعندي على القناه فيديوهات ترنديه، وده اللي انت لازم تعمله. لازم ان انت تستخدم في قناتك الفيديوهات البحثيه، لان الفيديوهات البحثيه هي اللي هتشيل القناه بتاعتك وهتبقى فيديوهات حرفيا دائمه، وانت نايم الفيديوهات دي كده كده هتجيب مشاهدات بدون اي ترويج ليها منك وبدون اي حاجه خالص على الاطلاق. الفيديوهات الترنديه انت اتكلمت عنها في وقتها، لميت منها المشاهدات بتاعتك، او عايز ان انت تجيب مشاهدات فاتكلمت عن حاجه الترنديه اللي موجوده في المحتوى بتاعك، فبدات ان انت تجيب عليها مشاهدات وبدات ان انت من خلالها توصل للجمهور. يبقى اصبح كده انت فهمت ايه هو البحثي وايه هو الحاجه الترنديه، ولازم ان انت كمنشئ محتوى ايا ما كان ايه هو المحتوى بتاعك لازم ان انت تشتغل على البحث ولازم ان انت تشتغل على الترند، لان كده كده ده هيجيب لك مشاهدات
وده هيجيب لك مشاهدات. ندخل على الحاجه رقم 3، والحاجه رقم 3 دي انا حابب ان انت تفهمها وحابب ان انت تعرفها، لان انت لو بدات ان انت تفهمها وبدات ان انت تعرفها هتفهم اليوتيوب ماشي ازاي. تعالى دلوقتي انا اقول لك مثلا على حاجه. انت دلوقتي رحت مثلا لحد انت عايز تعمل اعلان، بلاش يا سيدي رحت لحد، مش هنجيب حد من بره، لا شركه جوجل ذات نفسها. انت لو دخلت مثلا على موقع جوجل اعلانات وعايز ان انت تعمل اعلان ترويجي لاي فيديو من فيديوهات قناتك، الاعلان الترويجي اللي انت بتعمله ده عشان يبدا الاعلان يظهر لازم في ايه بيحصل؟ لازم ان الاعلان ده ياخد مرات ظهور، صح الكلام كده؟ جميل قوي. تعالى هنا كده على المحتوى، هنلاقي هنا كده مرات الظهور اخر 28 يوم 506,000، وده طبعا اكتر بنسبه 87% مقارنه بالايام ال 28 السابقه. ايه السبب في كده او ايه سبب ارتفاع مرات الظهور ده؟ وده بقى اللي انا حابب انك انت تعرفه، ان انت عشان تظهر على منصه اليوتيوب لازم ان انت تاخد مرات ظهور، لان مرات الظهور دي هي اللي هتوصلك للجمهور بناء برضو على المحتوى بتاعك وبناء على الكلمات الرئيسيه اللي انت بتستهدفها في قناتك وبتستهدفها في المحتوى بتاعك. فانت بتاخد مرات ظهور، اليوتيوب بيعمل لك ترويج ليك من خلال مرات الظهور دي عشان يبدا ان هو يوصلك للناس. طيب انت ما خدتش مرات ظهور، طب هتوصل للناس ازاي وهتوصل ان انت تجيب مشاهدات ازاي؟ ما هي مرات ظهور يعني مشاهدات. طبعا حد هيجي يقول لي طب انا ما استفدتش بمرات الظهور دي كلها بالمشاهدات. لا انت استفدت على فكره، انت هنا مثلا 500,000 مره ظهور على 30,000 مشاهده، دي حاجه كويسه جدا. فلازم مرات ظهورك تبدا ان هي تعلى، وكلما ارتفعت مرات ظهورك كلما عليت المشاهدات بتاعتك في قناتك. فاتعامل مع اليوتيوب على انه منصه ترويجيه، يعني بمعنى اصح هو بيروج لقناتك من خلال مرات الظهور بناء على محتواك وكلماتك الرئيسيه اللي انت مستهدفها، فبيبدا يعلي مرات ظهورك ويوصلك للجمهور المهتم بالمحتوى بتاعك. يعني هيبدا ان هو يقترحك من خلال موضوع الفيديو والكلمات الرئيسيه اللي موجوده في الفيديو، هيبدا ان هو يقترحك على الجمهور اللي مهتم بالمحتوى بتاعك، فمرات ظهورك هتبدا تعلى، فبالتالي هتعلي المشاهدات بتاعتك. ودي الحاجه رقم 3 اللي انا عايزك ان انت تعرفها. فعشان كده اول لما تبدا على منصه اليوتيوب انت مستحيل ان انت اول فيديو تلاقي ان هو بيجيب معاك المشاهدات المرضيه. مع استمرارك ومع انشائك للمحتوى ومع اهتمامك بالمواضيع المهمه في المحتوى بتاعك واللي بتهم جمهورك، ساعتها هتبدا مرات ظهورك تعلى، وساعتها هتبدا ان انت تجيب مشاهدات. حد دلوقتي هيجي يقول لي طيب هشام دلوقتي في ناس اول لما بتيجي بتبدا على منصه اليوتيوب حرفيا اول فيديو بينزلوه ممكن ان هو يجيب مشاهدات وممكن ان هو يرفع معاهم القناه بشكل كبير جدا. وخليني اقول لك ان الموضوع ده ضمن الاستثنائيات، ده مستثنى بإلا، بيبقى منشئ المحتوى ده مستثنى بإلا، ده مش قاعده في يوتيوب اطلاقا. يعني هو مش قاعده ان انت اول لما تنزل اول فيديو يبدا ان هو يجيب معاك مشاهدات. اللي بيحصل معاه حاجه شبه كده ده بيبقى حاله استثنائيه لكن مش قاعده اساسيه في يوتيوب. فالاستمرار على انشاء المحتوى، الاهتمام بمواضيع فيديوهاتك، الاهتمام ان انت توصل لجمهورك بشكل صح، هو ده اللي هيوصلك ان انت تجيب مشتركين وتجيب مشاهدات، وكمان هتجمع ال 4000 ساعه مشاهده اللي هي شرط اساسي من شروط تحقيق الربح في يوتيوب على القناه بتاعتك. ممكن يبقى حظك حلو وتنجح من خلال يوم، ممكن يبقى حظك حلو وتنجح من خلال شهر، دي بقى بتتوقف عليك انت كمنشئ محتوى، انت بادئ في قناتك ازاي وبترجع للمحتوى بتاعك. ولكن اهتم بالثلاث حاجات اللي انا قلت لك عليهم في الفيديو ده، وحرفيا هتبقى انت فاهم جمهورك عايز ايه، وهتبقى فاهم قناتك عايزه ايه، وهتبقى فاهم كمان ايه المواضيع الترنديه او المواضيع الرائجه في المحتوى بتاعك، عشان تقدر برضو انك تتكلم فيها في الوقت ما هي بتحصل، عشان تقدر انك توصل برضو للجمهور بشكل اكبر. لان ممكن مثلا انت في مشكله ما انت اتكلمت عليها مثلا في قناتك او في المحتوى بتاعك، انت تبدا انك توصل من خلالها لجمهور اكبر. زي ما انا حصل معايا في فيديوهات كتيره جدا، كان عندنا مشاكل كتيره جدا في اليوتيوب، كان عندنا مشاكل بسبب التحديثات، كان عندنا مشاكل بسبب انخفاض المشاهدات، كان عندنا مشاكل في الاقتراحات، كان عندنا مشاكل في اغلاق القنوات، كان عندنا مشاكل كتيره جدا في المشاهدات، وان اليوتيوب ما بيقدرش ان هو يحسب المشاهدات بتاعته بالشكل الصح. لما انا اتكلمت عن حاجات شبه كده في المحتوى بتاعي، انا كده استهدفت الجمهور بتاعي اللي بيدور على الحاجه دي، استهدفت منشئ المحتوى اللي عنده قنوات يوتيوب وعايز يبحث عن السبب او يشوف السبب قدامه او يشوف المشكله دي حاصله بسبب ايه. انت كمان في المحتوى بتاعك هتقدر ان انت توصل للحاجه دي بناء على فهمك للمحتوى بتاعك وفهمك لقناتك وفهمك لجمهور قناتك ومواضيعك اللي انت بتتكلم فيها او اللي المفروض ان انت تتكلم فيها بناء برضو على المحتوى بتاعك. هو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفك الثلاث حاجات دول، لو مشيت عليهم وركزت فيهم وبدات ان انت تفهمهم حرفيا انت هتوصل بقناتك في حته ثانيه خالص. في النهايه اتمنى الخير والتوفيق لكل الناس. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وارد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.